السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. تعال نعمل غدا النهاردة جميل جدا وهتاخدوا منه أفكار. يعني من 5 سمكات اللي عندي دولت هنعمل منهم أفكار حلوة قوي. هنعمل صينية، هنعمل مقلي، هنعمل مشوي بطريقة إن شاء الله هتعجبكم وتنال إعجابكم. اول حاجه عندي علشان اعمل الصينيه انا جبت سمكه. السمك ده حجمه مش كبير قوي ومش صغير قوي، حجمه حلو. قطعتها زي ما انتوا شايفين كده، قطعتها لجزل، حتى الراس قطعتها لنصين علشان اما احمرها او احطها في الصينيه تبقى خفيفه معايا وحلوه قوي. كمان السمك التاني انا قطعت في حدود 3 سمكات، شرحتهم زي ما انتوا شايفين كده علشان ندخل فيهم التتبيله. دولت اللي انا هقليهم، دي اللي انا سبتها بقى وما شرحتهاش، دي اللي انا هشويها. اخدت السمك بعد ما شرحته بالشكل ده وقطعته، حطيت عليه شويه من الملح، انا غسلاه كويس جدا جدا وحطاه في دقيق وحاطه معلقه طحينه مطلعه منه اي زفاره. حبيت احط معلقه الملح دي علشان السمكه ذات نفسها ما يبقاش لحمها دلع، يبقى لحمها شارب من الملح معانا. هسيبها شويه وبعد كده اشطفها من الملح ده، وهبدا ان انا اعمل لها التتبيله بتاعتها. بصوا بقى، التتبيله دي انا كنت مجهزاها من كام يوم واستخدمت منها النهارده كمان في وصفه النهارده. دي عباره عن راس توم، حطيت عليها فلفل حامي اخضر، فلفل حامي احمر، كمان حطيت عليها كزبره، كمون، حطيت ليمون، حطيت ملح، حطيت توابل من السمك. هملح بقى السمك بتاعي كله من جوه من البطن وكمان في الفتحات اللي انا عملتها، وكمان السمكه اللي انا قطعتها لجزل صغيره دي برضو هتبل كل حاجه وهسيبها تتبل شويه. عندي هنا بقى طماطمايه انا قطعتها قطع صغيره كده، ولو امكن تقطعوها قطع اصغر من كده، او عايزين كمان تخلوها في الكبه بس ضرب خشن. قطعت عليه جزرايه فرمتها بالشكل ده. كمان هحط بقى فلفل، عندي فلفل اخضر، فلفل احمر، وهحط كمان من التوابل اللي انا حطيت منها، حشيت منها السمك، الثوم والتوابل بتاعتنا. ولو حابين تحطوا بصل برضو مفروم فيها كده او مقطع حطوا. انا حشيت بيها بقى السمكية وحطيت لها الردة كده علشان دي السمكة اللي انا هشويها. طبعا انا عملت سمكية واحدة، ممكن انتوا تعملوا كمية من السمك بالطريقة دي. جهزتها بالشكل ده. تعالوا بقى نعمل رز معمر كده. انا عملته في صينية، ما عملتهوش بصراحة في طاجن، ما كانش عندي طواجن. جبت هنا الحليب، كوباية كبيرة من الحليب، حطيت عليها كوباية من المية، ولو احتاج ميه تاني هنستخدمه. هحطه على النار وحطيت فيه الزيت، انا عايزه الزيت يغلي كده مع الحليب علشان الرز معانا المعمر يطلع معانا مفلفل كده وما يطلعش الماسك في بعضه. حطيت بقى كوبايتين من الرز وحطيت الملح بتاعهم ودوبت. حسيت ان الرز عايز شويه كمان من الميه، حطيت شويه ميه صغيره. ظبطوا الميه بتاعتكم على حسب كميه الرز اللي انتوا هتحطوهم. هاخدهم بقى واحطهم في الفرن علشان يستووا معايا براحتهم. وهنا على البوتاجاز هجيب بقى بصلايه انا قطعتها قطع صغيره، وهحطها في الصينيه بتاعتي مع شويه من الزيت، وهبدا اسيبها لحد ما تتصفر عندي. انا مش عايزه لونها يبقى غامق، انا عايزاها اللون الذهبي، يبقى لونها حلو قوي. بلاش تغمقوها عشان ما تمررش في الصلصه. زي ما انتوا شايفين جبت كمان هنا الطاسه، طاسه قديمه علشان هي سمكه واحده بس، فحطيت عليها السمكيه اللي انا هشويها. حطيت كمان هنا بعد ما اصفرت البصلة حطيت الطماطم ضربها في الخلاط. دولت عبارة عن طماطميتين علشان انا عاملة طاجن صغير، في حدود 3 طماطميات. واحط عليها بقى معلقة من الصلصة وكمان قرن فلفل حامي. الاكلة دي بتبقى، او صينية السمك دي بتبقى روعة بقرن فلفل الحامي، بتديها حدوقية كده وحموة كده، بتبقى جميلة جدا جدا. حطيت ملح، حطيت كمون، حطيت فلفل. ما تزودوش الملح كتير لان السمك اللي احنا محمرينه هيبقى متبل ومالح، فممكن يحدق معانا التسبيكة دي. فظبطوا الملح يعني اقل شوية، ولو احتاج بعد كده وهي في الفرن ابقوا زودوا الملح بتاعها. طبعا عينتها بقى وحطيتها على العين الصغيره وعلى السريع كده وانا شغاله عشان ابقى ايه استغل الوقت وما اخدش وقت طويل واتاخر في الغدا بتاعي. حطيت الزيت اللي انا هحمر فيه السمك. واول سمكه بقى اللي حطيتها في الزيت السمكه اللي انا هحطها في الطاجن علشان اخلص الطاجن الاول. قطعتها جزل كده. على فكره ممكن كمان السمك المقلي تقطعوه بالشكل ده، جزل بالشكل ده، هيبقى مقرمش قوي للناس اللي بتحب السمك المقرمش، ومهما تقلي السمك يبقى طري معاها. لو قطعتيه جزل زي ما انا مقطعاها كده هيطلع معاكي ناشف وكريسبي وجميل جدا جدا. طبعا هنا مش مطالب مني ان انا احمر السمك بتاعي واخليه ناشف قوي، لا انا عايزاه بس اديله تحميره علشان ما يتهريش معايا في الصلصه وتبقى السمكيه
بشخصيتها. وكمان عندي في الطاسة هنا السمكة اللي بتتشوي ما شاء الله بتقفل كده وبتضم على بعضها، ما بتفتحش معايا خالص. جبت هنا السمكة بعد ما اتحمرت معايا، حطيتها في الطاجن على طول. هشيل بقى الزيت ده على جنب كده علشان ايه، نشتغل مع بعض ونشوف هنعمل ايه. اخدت الصلصة وحطيتها كده بالطريقة دي على الطاجن بتاعنا، وهخلي السمك هو اللي فوق علشان طبعا لما احطه تحت الشواية ياخد لون حلو. لو حسيتي ان التسبيكة بتاعتك ناشفة شوية ممكن تزوديها شوية من المية. اخدت شوية كمان من التوم، تسبيكة التوم عشان تدي طعم حلو قوي للسمكة، ان التوم يبقى كده ايه بريحته. وحطيتها في الفرن. ودي السمكية اللي انا بشويها، شايفين ما طلعش معايا الحشوة ومسكت على بعضها. وزي ما قلت لكم اي صنف من ده ممكن تكتري كمية السمك اللي انت هتستخدميها، او لو عاملة عزومة اعملي كميات بالطريقة دي، يعني شوية مشوي شوية مقلي شوية في صينية. هنا كنت بوريكم الرز المعمر ما شاء الله يستوي معايا، واخد كمان لون تحت الشواية. قفلت عليه بقى كده بورق الفويل، وهغطيه علشان يفضل معايا سخن، وكمان وشه يطرى معايا ما يبقاش ناشف لحد بقى ما السمكة بتاعتنا تتشوي. هكون كمان هبدأ ان انا احمر السمك بتاعنا الباقي. وزي ما قلت لكم لما بنعمل اي حاجه كده مع بعض، يعني نجمع كده كل حاجه على البوتاجاز ونعملها مع بعض، بنختصر في الوقت، وكمان بنخلص بسرعه. وانا كنت متاخره وما كنتش حابه اتاخر اكتر من كده، فعملت الغدا على طول. ما اخدش بقى مني وقت، يعني كل عين كده اللي في الفرن اللي بحمره اللي بشويه ما اخدش مني اي وقت. وطبعا عشان انا عامله كميه صغيره فخلصت بسرعه السرو. هنا بدات بقى ان انا احمر السمك بتاعي. وزي ما قلت لكم لو حابين تقطعوه جزل صغيره وتحمروه ده راجع ليكم. شايفين ما شاء الله. كمان الدقيق، عايزه اقول لكم الدقيق اللي انا حطيته فيه، حطيت دقيق، حطيت عليه معلقه كبيره من النشا، وحطيت كمون، حطيت توابل من السمك عشان تدي ريحه حلوه قوي للسمك. التركيه اللي انا بعملها بقى بين كل قليه وقليه ان انا بجيب مصفى قديمه كده تكون بتستحمل الحراره، وابدا ان انا اشيل منها الزيت علشان احط السمك التاني يبقى نضيف، وكمان الزيت يفضل نضيف معايا. هنيجي بقى للسمكة المشوية دي اللي انا كنت شوياها. جبت كده ورقة من الفويل، وده طبعا ممكن تعملوه على الكمية الكبيرة برضو، تجيبوا كده صينية وهتعملوا فيها. فاكرين الخلطة اللي احنا عملناها، انا خدت منها كمية والكمية التانية انا شلتها. انا بوريكم ما شاء الله سخنة والحشوة زي ما هي والسمكة قافلة. الكمية بقى اللي انا اخدتها وشلتها في طبق على جنب دي فيها طبعا الملح وفيها الثوم وفيها الفلفل وفيها كل حاجة والليمون وكل حاجة. انا هحطها كده على السمكة، مش هعمل بقى تمليحة او هعمل دقة ليها، هي دي اللي هتكون الدقة بتاعتها، وهي دي اللي هتملح لي السمكة. وتنفع طبعا للكمية الكبيرة كمان الطريقة دي. هعصر عليها كمان ليمون علشان السمك المشوي بيحب الليمون، والسمك عامة كله بيحب الليمون وبيحب الكمون. فندلع بقى السمكية اللي هنعملها. انا حبيت ان انا اجمع لكم في فيديو واحد كذا وصفة للاسماك، يعني 3 وصفات في فيديو واحد من 5 سمكات. يعني ممكن تعملي احلى عزومة وتدلعي اولادك، مش شرط يعني تعجبي من كل صنف حاجة. وطبعا احنا عارفين اولادنا كل واحد ليه مزاج معين في الاكل، اللي بيحب المقلي، اللي بيحب المشوي، اللي بيحب الصينية. فحبيت ان انا ادلعهم بايه، بكل حاجة بيحبوها. شايفين الرز كمان طلع عامل ازاي، ما شاء الله جميل جدا ومفلفل كده، هو باين قوي. وانا بطلعه لكم، يعني انا بطلعه بحطه كده، شايفين مش ماسك خالص وجميل جدا. الخطوة بتاعت الزيت اللي احنا حطيناها في الحليب وحطيناهم على النار يغلوا مع بعض، خلى الرز بتاعنا مفلفل كده وجميل قوي. ويا سلام بقى لو عاملاه في طاجن فخار، كنت هتشمي بقى احلى رز في الدنيا. بس طبعا الحليب مخلي الرز طبعا جميل جدا. انا عامة بحب دايما الرز الابيض ده مع السمك. طبعا لو حابين تعملوا رز صيادية هيبقى روعة جدا جدا، مفيش اي حاجة. احنا عملناه مع بعض، وحبيت ان انا اعمل لكم الرز المعمر بتاع السمك برضو مع بعض كده في الفيديو. عملت كمان سلطة، حطيت بتنجان كان عندي كنت محمراه بشطة خضرة كده، كنت محمراهم وكانوا موجودين عندي في التلاجة. عملت زي ما قلت لكم السلطة. ممكن طبعا تعملوا سلطة بابا غنوج هتبقى حلوة قوي. حطيت ليمون معصفر. شايفين ما شاء الله صينية السمك تفتح النفس ازاي. بسمكية واحدة عملنا طاجن صينية سمك حلوة قوي، والسمكة المشوية كمان شكلها يفتح النفس. الرز المعمر عندنا طعمه رهيب، طعم الحليب فيه رهيب وطعمه حلو قوي. شايفين كمان السمكة مقرمشة كده وناشفة معايا
معانا وباينه كمان من التصوير ان هي ناشفه ومقرمشه معانا. لو كانت طريه كنت هتلاقوا الجلد بتاعها طري معانا. ده راجع لمعلقه النشا الكبيره اللي احنا حطيناها. كمان لما تحطي السمك في الدقيق ما تحمرهوش على طول، سيبيه شويه هيندي كده ويشرب يبقى فيه ميه كده من الدقيق. ده لما تحمريه بيخلي السمكه ناشفه جدا معاكي، غير لما تحطي الدقيق على طول في الزيت. ده كان غدانا، يا رب يعجبكم يا رب. اتمنى لو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير علشان الفيديو يترفع ويوصل لاكبر عدد من الناس ويبان في محركات البحث. واللي لسه ما اشتركش في القناه ينزل بسرعه يضغط على اشتراك ويفعل الجرس على الكل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وانتظرونا ان شاء الله قريب في فيديو جديد.